أول مغربية تقود البراق، أسرع قطار إفريقيا. السلام عليكم، معكم زينب الخطابي، أول سائقة قطار فائق سرعة البراق. وزينب ما كديرش غير رحلات قصيرة، وإنما كدير رحلات اللي كتستغرق وقت وجهد. مرحبا بكم معايا في هذه الرحلة اللي غنديرو إن شاء الله من الدار البيضاء للمسافرين المدينة طنجة. وأكيد بزاف منكم اللي كيتسائلوا كيفاش دخلت لهذا المجال. البداية كانت في 2000، كانت دعوة من طرف القصر الوطني السكك الحديدية للتلاميذ اللي كانوا في الثانوية العسكرية الملكية البنات ديك العام البكالوريا ديالهم، أنهم إلا بغاو يديروا هذه المهنة سياقة القطار يكتبوا طلب للمكتب الوطني باش يجيو يديروا هذه المهنة. ولكن هذا المجال كيطلب مجموعة من الشروط. ودوزنا مجموعه ديال الفحوصات الطبيه ولا تيست بسيكو، ومن بعد تقبلت وليت سائقه قطار. في نظركم العنصر النسوي غيقدر على هذه المهمات ولا نخلوهم للرجال؟